بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 ما شاء الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الله الله وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الله الله ما شاء الله. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. الله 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 ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. खूबसूरत तिलावत फरमाई।